محب متعصب للنادي الافريقي خالد تواتي. ايه. هاو يقولوا مكشخ كنت. خلي يقولوا ايش يحب. كنت تحب الترجي من الاول. يا ودي خلي يقولوا ايش يحب. بديت تحب الترجي. يا ودي خلي يقول اللي يقول يحب يقول. هذا نحكي معاك وجماعة الكل بيعرفوني. اي تسكن في باب سويقة؟ نسكن في باب سويقة. ما قلت لهم يهودي في حارة المسلمين. تحب النادي الافريقي ولا تكره الترجي؟ ما تنجمش تكون تحب النادي الافريقي كما تكره الترجي. تكره الترجي؟ نحبهم. ما تحبش الترجي لدرجة قد ايه؟ ما عندكش فكرة. أكثر من تتصور. أكثر من تتصور. ليه مش في اسمه؟ شوف يا روديما، فما حاجة في الكورة، في الكورة فما عباد ما يفهموش. فما عباد ما يفهموش. خاطر فما عباد يدخلوا الكورة في لا في الكورة، في الكورة نجمات Espérance، اصحابي الجوارات باب سويقة حومتك ونعرفك l'Espérance وحافية تل أبيب. نحب حافية تل أبيب تربح ça va أكثر شيء من هكا، معناها خلطنا للآخر. عاود لي حافية تل أبيب ضد الترجي. حافية تل أبيب تربح كورة كهو هاك وقفنا معناها ما غير ما تزيد تقعد تسهل وتحكي وتوجع في راسك. Champions League l'Espérance ضد الاهلي، شكون الاهلي شكون تحب؟ شكون تحب من الاخر؟ l'Espérance ضد الاهلي شكون تشجع؟ تو انا نقول لك حافية بالك عندك. لا ما عنديش حتى شيء. ترجي و l'Étoile finale Champions League. تي l'Étoile الكل الترجي لا، كل الترجي لا. به.